في ليلة احتفال بالفنان الكبير الأستاذ سعيد مجاهد. الآن مع أيقونة الأغنية المغربية الشبابية الأستاذة خولة مجاهد تقدم أغنية محبة للوالد الذي رباها على عشق الكلمات وعشق الألحان، ومن اختيارها ستقدم قطعة غنائية ووصفة غنائية للوالد الذي رباها على محبة الفن وعلى التألق في درب الفن. خولة مجاهد، أثبت جدارتك في الأغنية الشبابية المغربية، مسيرة موفقة إن شاء الله، ونستمتع ونستمع إلى هذا الصوت البهي. مشكروك بصحة وسلامة إن شاء الله، وكنشكركم جزيل الشكر على التكريم الرائع اللي داير الوالد ديالنا. مي ما كنكونوش معاكم حنايا في التكريم ديالي تهلاو هنا فيه. شكرا، الله يكبر بك. عندي أغنية اللي كتبغيها بزاف واللي هي أغنية ديال ويتني هيوستن، I will always love you. الدنيا ديالكم حكا فيها. سأبقى دائما أحبك هي الكلمات الراقية والجميلة التي قدمتها الفنانة الكبيرة خولة مجاهد لأبيها الفنان الكبير الأستاذ سعيد المجاهد. نعود